يو هاي هم يابت لها بت عود هاي تبوله. هي ويعيه يم اللبق. تردين مثل ما الله يحط البت ببطنها يحط مرض ببطنك ويخليك ماكله خرا؟ لو تردين الله يلقط وليداتك ويفوخك مثل ما تستهزئين بعطايا الله. والله وبالله المرة ما بيدها شي، الله يعطي البيت والولد، الله يعطيهم. هي المريه شلها غرض؟ والله لو بيدتي بلا 10 اولاد وكاظة قلبها بيدها خاف يقولوا لها بيج. ليش احنا نسبب هاي الالام للمرأة على شيء الله رازقها وهي اصلا ما لها دخل؟ والله المرأة حابله وتعبانه، لا تكسرون قلبها. والله ترجع من التحليل لو قالي لها بيج بيت هذا الزلمة يسقط يسقط. والله المرأة خطايا وما لها دخل، ولو ما تهوي تهوي ما تعول يصير عند ابنها ولد، لان كرسي الرئاسة ظل تايه. وهو بنت تلقاه مجدي ونعاله مقطع ومدحوس وياها بالدار، حتى ما عنده فلوس يقض له بيت. والنوب شمالها البيت كان مثل قبل، هسه البيت تدرس وتشتغل وتطلع وتمشي وتسافر تقتل لها زلمة. والله وبيوبن.